في البقعة الجغرافية الممتدة من جنوب شرق المكسيك وحتى أمريكا الوسطى، وفي الحقبة التاريخية القديمة التي بدأت في العام 2000 قبل الميلاد، قامت حضارة عظيمة لا تزال شواهدها الأثرية باقية إلى يومنا هذا، كأحد أهم معالم التاريخ البشري في تلك المنطقة الجغرافية وأكثرها غموضاً. قد كان لشعب تلك الحضارة باع طويل وإنجازات في مجالات شتى كالحساب والفلك والطب والعمران والفن. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. إنها حضارة المايا. سكن شعب المايا في جزء كبير من منطقة وسط أمريكا التي تعرف حالياً بغواتيمالا وبيليز وهندوراس والسلفادور، وفي نطاق 5 ولايات جنوبية في المكسيك مثل كامبيتشي وتشياباس وكينتارانو وتاباسكو ويوكاتان. استطاع شعب المايا بناء حضارة بزغ فجر شمسها في العام 2000 قبل الميلاد. امتدت هذه الحضارة لما يقارب 3000 عام، وحسب ما يذهب إليه المؤرخون والمختصون وفقا للتسلسل الزمني لوسط أمريكا، فإن حضارة شعب المايا مرت ب3 مراحل تاريخية منذ قيامها وحتى وصول الغزو الإسباني إلى سواحل أمريكا الجنوبية بعد اكتشاف كولومبوس لها. هذه المراحل هي: مرحلة ما قبل الكلاسيكية. تسمى هذه المرحلة من تاريخ شعب المايا بالمرحلة الزراعية، والتي تبدأ وفقا لتقويم العدد الطويل لوسط أمريكا في العام 3114 قبل الميلاد. تميزت هذه المرحلة بظهور المجتمعات المتحضرة وتطور اللغة واكتساب الشعب بعض الخبرات التي جعلتهم يبدأون بصناعة الفخار والتماثيل الصغيرة المصنوعة من الطين المحروق. قد امتدت هذه المرحلة حتى عام 320 ميلادية. المرحلة الكلاسيكية أو المرحلة الدينية سميت بذلك لأنه كان يعتقد في البداية أن مجموعة من شعب المايا كانت تمارس السلطة السياسية والكهنوتية والحياة الاقتصادية والاجتماعية والثقافية في إطار مرتبط بالدين. وكان للكهنة أهمية كبيرة في حكومة ولاية المايا الكلاسيكية، لكنها لم تتولى السلطة الكاملة، حيث كانت الفئة النبيلة من المحاربين هي التي تمسك بالسلطة. قد كانت الصبغة العامة لمجتمع المايا في صورة مجتمع يحكمه الكهنة. شهدت المايا في هذه الفترة الذروة في التحضر والبناء على نطاق واسع وتسجيل النقوش، وتعتبر فترة هامة للتطور الفكري والفني ولا سيما في المناطق الجنوبية المنخفضة. وقد تطورت الزراعة بشكل كبير وأصبحت نشاطاً اقتصادياً أساسياً، وكانت تمارس من قبل عدد كبير من المزارعين، حيث تم تقسيم العمل المعقد في مجتمع المايا، الأمر الذي أدى إلى وجود تقسيم طبقي اجتماعي قوي. قد امتدت هذه الفترة من 320 إلى 987 ميلادية. مرحلة ما بعد الكلاسيكية. المدة الزمنية لهذه الفترة 1000 و1687 ميلادية، عندما زادت سلطة الكهنة وفساد النبلاء وتخلي شعب المايا عن المراكز الاحتفالية. خلال الفترة الكلاسيكية ظهرت نزعة للثورة في طبقة الفلاحين ضد تسلط الكهنة والنبلاء، مما تسبب في سقوط المايا الكلاسيكية وانتهاء عصرها. تلا ذلك دخول شعب المايا في مرحلة الاستعمار الخارجي، عندما توالت الحملات الإسبانية على شواطئ أمريكا الوسطى. عجائب حضارة المايا. تقويم أو رزمانة حضارة المايا. تعاملت كل الحضارات القديمة مع الزمن باعتباره تطوراً خطياً مستمراً، بينما اعتمد تقويم المايا المعقد على فكرة أن الزمن عبارة عن دوائر، وهو ما يعني باختصار أن الزمن يعيد نفسه. لذا فمن أحداث الماضي التي وقعت بالفعل يمكن التنبؤ بأحداث المستقبل. ومع الفهم الكامل لهذه الحقائق الغريبة والمتطورة في زمانها ودعمها بالكثير من العلوم الأخرى، اعتقدت حضارة المايا أن بمقدورها التنبؤ بالأحداث التي ستأتي مستقبلاً. اعتبرت الرزمانة إحدى الجوانب الثقافية لحضارة المايا، وكانت هذه الرزمانة تضم 18 شهراً، في كل شهر 20 يوماً عدا الشهر المقدس وايب، وهو شهر من 5 أيام. وقد اعتمدت هذه الرزمانة في 3114 قبل الميلاد. شمل نظام تقويم شعب المايا نظاما يسمى نظام العد الطويل،
الذي يتتبع الوقت عن طريق وحدات مختلفة يتراوح طولها من يوم واحد إلى ملايين السنين. أما في مجال الفلك فقد كان شعب المايا على علم بالتواريخ والأيام بشكل دقيق، كما أنهم كانوا على علم بتحركات النجوم وكذلك ظاهرتي الخسوف والكسوف. كان لشعب المايا تقويمين في حساباتهم الفلكية، واحد للحسابات الطويلة والآخر للاستخدام الديني أو الحسابات الزمنية القصيرة. وقد قاموا بحساب مواقع الأجرام السماوية على امتداد مئات السنين لاعتقادهم بأن الأحداث الماضية يجب أن تتكرر في المستقبل. وكان المايا يؤمنون بأن البشر يخلقون ويفنون في دورات تزيد قليلا عن 5000 عام، وبما أن آخر سلالة بشرية من وجهة نظرهم ظهرت قبل 3114 من الميلاد، فإن نهايتهم ستكون في عام 2012 وتحديدا في 21 من ديسمبر من ذلك العام. أهرامات المايا. لا يزال شعب المايا لغزا عصيا على الفهم حتى اليوم، لأن كل ما تركه لا يعدو كونه بعض الشواهد الصامتة. تعتبر أهرامات المايا من أكثر شواهد حضارتهم إثارة للحيرة والغموض، ولا تزال لغزا غامضا يحاول المختصون فك رموزه وكشف غموضه. ولعل أشهر تلك الأهرامات هو هرم المعبد المعروف باسم كوكولكان، الذي يعتبر من أشهر الآثار التي تركها شعب المايا. بني هذا الهرم من الحجر الجيري بهندسة معمارية تشهد بعبقرية وعظم من بنوها، فعلى كل جانب من جوانب الهرم تنحدر سلالم تتكون من 91 درجة تقود الزائر إلى أعلى وصولا إلى قمة الهرم. من الألغاز العجيبة في هذه السلالم الجانبية أن مجموع هذه الدرجات على جوانبه الأربعة بالإضافة إلى قاعدة الهرم يبلغ 365، وهذا العدد يتطابق مع عدد أيام السنة. عند تساوي الليل والنهار، وهو ما يعرف بظاهرة الاعتدال الربيعي والخريفي، تحدث بعض الظواهر الخاصة عند هرم كوكولكان. فمثلا مع غروب الشمس يتحرك ظل منصات الهرم مثل الثعبان أسفل الدرجات، ويلتقي مع رؤوس الثعابين الحجرية عند قاعدة الهرم. وهذا ما يعكس على أن الكيفية الهندسية التي بني وفقها هذا الهرم هي قمة الإعجاز المعماري وعبقرية الإبداع الرياضي التي وصل إليها شعب المايا. يعتقد العلماء والمختصون بأن المعابد والأهرامات كان يتم تشكيلها وإعادة بنائها كل 52 سنة تزامنا مع تقويم المايا العد الطويل، ويبدو أن عملية إعادة البناء تتم مع كل حاكم جديد أو بسبب أمور سياسية. ومع ذلك فإن عملية إعادة بناء أعلى المباني القديمة كان شيئا مشتركا، وأبرزها الأكروبول الشمالية في منطقة تيكال، حيث يبدو أنها تمت عليها 1500 سنة من التعديلات المعمارية طوال فترات متعاقبة من تاريخ المايا. توجد 9 مجموعات لأهرامات توامية في تيكال، وأخرى في ياسكا وليكسلو، وتلك التي في تيكال كانت تستخدم لإحياء ذكرى نهاية دورة كاتون التي مدتها 20 عاما. وخلال رصد العديد من العناصر المتناسقة والأساليب المتميزة لآثار المايا، أصبحت بقايا الهندسة المعمارية للمايا أداة هامة لفهم تطور حضارتهم القديمة. المراصد والفلك. تميز شعب المايا بالأرصاد الفلكية الدقيقة جدا، حيث استخدموا مخططات حركات القمر والكواكب للتنبؤ بالكسوف والأحداث السماوية الأخرى، مثل وقت الاقتران لكوكب الزهرة. وقد كانت دقة عملهم في الفلك والتكوين المستمدة منه متفوقة على أي شعوب أخرى معروفة من 1700 سنة مضت. كما توجد بعض الدلائل التي تشير إلى أن المايا هم أول من اكتشف سديم الجبار أوريون قبل اختراع التلسكوب. وما يدعم ذلك هي تلك الحكاية الشعبية التي تدور رحاها حول منطقة كوكبة الجبار في السماء، ترى مداخنهم التقليدية في وسط لطخة من نارهم المتوهجة التي تتوافق مع سديم الجبار. وهذا يعد دليلا قويا بأن المايا اكتشفت منطقة منتشرة في السماء وليس منطقة محددة للنجوم. كل هذا قبل اختراع التلسكوب. كما اهتم شعب المايا في أوقات تعامد الشمس فوق الرأس، وأغلب مدنهم تقع تحت مدار السرطان، وهذه الظاهرة تحدث مرتين في السنة بفترة متساوية من الانقلاب الشمسي.
تحف طائرات المايا الذهبية. لغز آخر لا يزال منذ سنوات يحير عقول العلماء والباحثين المهتمين بحضارة المايا، حيث تم العثور على تحف ذهبية سبكت في أشكال شبيهة جدا بالطائرات الحديثة، وهي عبارة عن تمائم صنعت من الذهب الخالص على شكل أجسام مجنحة، وكانت تزين قديما صدور زعماء القبائل. توجد عينات من هذه الأشكال المجنحة الشبيهة بالطائرات في عدة متاحف عالمية، من بينها متحف الذهب في كولومبيا، ومتحف علم الأجناس البشرية في برلين، ومتحف التاريخ الطبيعي في شيكاغو بالولايات المتحدة الأمريكية. بدأ الاهتمام يتركز على هذه التحف الذهبية الغريبة في عام 1969، حين لاحظ بعض الباحثين الشبه الشديد بينها وبين نماذج الطائرات المعاصرة. قام خبراء في الولايات المتحدة الأمريكية عام 1996 بإجراء تجارب على نماذج طائرات صنعت طبق الأصل عن هذه المجسمات الذهبية بعد مضاعفة حجمها 16 مرة، والنتيجة كانت مذهلة، حيث وجدوا بأن تلك النماذج المستنسخة عن تحف المايا الذهبية، والتي يتم التحكم فيها عن بعد، تتميز بقدرتها المثالية على الطيران وبحركتها الانسيابية مع الهواء، وبأن مثيلات لتصاميمها لا وجود لها في الطبيعة. بعد ذلك قام العديد من الخبراء المتخصصين في الطيران في عدة جامعات ومؤسسات علمية أوروبية وآسيوية بإجراء اختبارات مماثلة، والنتائج كانت مطابقة ومدهشة، وتؤكد أن تصاميم المايا الذهبية بغض النظر عن الهدف منها تبدو في الجو كما لو أنها أعدت بدقة متناهية خصيصا لكي تطير. حضارة المايا تعتبر إحدى أكثر الحضارات غموضاً وإثارة للألغاز التي لا يزال المختصون يحاولون حلها وكشف الغموض عن أسرارها. ولعل من أبرز أسباب اندثار حضارة المايا هي قيام الغزاة الإسبان بإحراق كل مخطوطات هذا الشعب تقريباً، لأن القساوسة الذين رافقوا الحملات العسكرية أمروا بإحراق كل ما كان يتم العثور عليه من كتب المايا، كونها حسب رأيهم كتباً للشيطان.